اشتركوا في القناة السلام على إبريس القائم لله بحجته السلام على نوح المجاب في دعوته السلام على هود الممدود من الله بمعونته السلام على صالح الذي توجه الله بكرامته السلام على إبراهيم الذي حباه الله بخلته السلام على إسماعيل الذي فداه الله بذبح عظيم من جنته السلام على إسحاق الذي جعل الله النبوة في ذريته السلام على يعقوب الذي رد الله عليه بصره برحمته السلام على يوسف الذي نجاه الله من الجب بعظمته السلام على موسى الذي فلق الله البحر له بقدرته السلام على حارون الذي خصه الله بنبوة السلام على شعيب الذي نصره الله على أمتي السلام على داود الذي تاب الله عليه من خطيئتي السلام على سليمان الذي ذلت له الجن بعزتي السلام على أيوب الذي شفاه الله من علتي السلام على يونس الذي أنجز الله له مضمون عدتي السلام على عزير الذي أحياه الله بعد ميتتي السلام على زكري الصابري في محنتي السلام على يحيى الذي أزلفه الله بشهادتي السلام على عزير روح الله وكلمتي السلام على محمد حبيب الله وصفوتي السلام على أمير المؤمنين علي بن أبي طالب المخصوص بأخوتي السلام على فاطمة الزهراء ابنتي السلام على أبي محمد الحسان وصي أبيه وخليفتي السلام على حبيب الله السلام على الحسان الذي سمحت نفسه بمهجتي السلام على من أطاع الله في سره وعلى نيتي السلام على من جعل الله الشفاء في تربتي السلام على من الإجابة تحت قبتي السلام على من الأئمة من دريتي السلام على ابن خاتم الأنبياء السلام على لفي discوارات السلام على من فاطمة الزهراء السلام علىهم خديجة الكبرا السلام على بني صدرة المنتهاء السلام على بني جنة المأوى السلام على ابني زمزمى والصفاء السلام على المرمد بالدماء السلام على المهتوك الخباء السلام على خامس أصعاب الكساء السلام على قريب الغرباء السلام على شهيدي الشهداء السلام على قتيل الأدعياء السلام على ساكن كربلا السلام على من بكته ملائكة السماء السلام على من دريته الأذكياء السلام على يأشو بالدين السلام على من عزل البراهين السلام على الأئمة السادات السلام على الجيوب المبرجات السلام على الشباه البابلات السلام على النفوس المسطلمات السلام على الأرواح المختلسات السلام على الأدساد العارياء السلام على الجسوم الشاحباء السلام على الدماء السائلاء السلام على الأعضاء المقطعاء السلام على الرؤوس المشالات السلام على النسوة البارزات السلام على حجة رب العالمين السلام عليك وعلى أبنائك المستشهدين السلام عليك وعلى ذريتك الناصرين السلام عليك وعلى الملائكة المضاجعين السلام على القتيل المضلوم السلام على أخيه المسنون السلام على عليم الكبير السلام على الرضيع الصغير السلام على الأبدان السليباء السلام على العسرة القريباء السلام على المجدلين في الفلواء السلام على النادحين عن الأوطان السلام على المدفونين بلا أكفاء السلام على الرؤوس المفرقة عن الأبدان السلام على المحتسب الصابير السلام على المظلوم بلا ناصير السلام على ساكن التربة الزاكية السلام على صاحب القبة السامية السلام على من طهره الجليل السلام على من استخر به جبرئين السلام على صاحب القبة السلام السلام على من ناغاه في المهد ميكائين السلام على من نكثت ذمته السلام على من هتكت حرمته السلام على من أريق بالظلم دمه السلام على المغسل بدم الجراح السلام على المجرع بكاسات الرماح السلام على المضام المستباح السلام على المنحور في الوراء السلام على من دفنه أهل القراء السلام على المقطوع الوثيين السلام على المحامي بلا معين السلام على الشيب الخطيئين السلام على الخد التريئين السلام على البدن السليئ السلام على الثغر المقروع بالقضيئ السلام على الرأس المرفوع السلام على الثغر المقروع السلام على الأجسام العارية في الفلوات تنهشها الذئاب العاديات وتختلف إليها السباع الضارياء السلام عليك يا مولاي وعلى الملائكة المرفرفين حول قبتي الحافين بتربتك الحافين بتربتك الطائفين بعرفتك الواردين لزيارتك الواردين لزيارتك السلام عليك فإني قصدت إليك ورجوت الفوزى لدأك السلام عليك السلام العارف بحرمتك المخلص في ولايتك المتقرب إلى الله بمحبتك البرائي من أعدائك سلام من قلبه بمصابك مقروح ودمعه عند ذكرك مفكوح سلام المفجوع المحزون ألواله المستكين سلام من لو كان معك في الطفوف لوقاك بنفسه حد السيوف وبذل عشاشته دونك للحتوف وجاهدا بين يدك ونصرك على من بغى عليك وفداك بروحه وجسده وماله وولده وروحه لروحك فدا وأهله لأهلك وقال فلئن أخطرتني الدهور وعاقني عن نصرك المقدور ولم أكن لمن حاربك محاربا ولمن نصب لك العداوة مناصبا فلأندبنك صباحا ومساءا ولأبكين لك بدل الدموع دما حسرة عليك وتأسفا على ما دهك وتلحفا حتى أموت بلوعة المصاب وغصة الإكتياب أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر والعدوان وأطعت الله وما وصيته وتمسكتا به وبحبله فأرضيتاه وخشيته وراقبتاه واستحييته وسمنت السناء وأطفأت الفتاء وتعوت إلى الرشاة وأوضحت شبل السداء وجاهدتا بالله حق الجهاد وكنتا لله طائعا ولجدك محمد صلى الله عليه وآله تابعا ولقول أبيك سامعا وإلى وصية أخيك مسارعا ولعماد الدين رافعا وللطغيان قامعا وللطغاة مطارعا وللأمة ناصحا وفي غمرات الموت سابحا وللفساق مكافحا وبحجج الله قائما وللإسلام والمسلمين راحما وللحق ناصرا وعند البلاء صابرا وللدين كالئا وعن حوزته مراميا تحوط الهدى وتنصره وتبسط العدل وتنشره وتنصر الدين وتظهره وتكف العابثة وتسجره وتأخذ للدني من الشريف وتساوي في الحكم بين القوي والطعيم كنت ربيع الأيساء وعصمة الأنام وعز الإسلام ومعدن الأحكام وحليف الإنعام سالكا قرائق جدك وأبيك مشبها بالوصية لأخيك وفي أبتمام رضي أشياء ظاهر الكرم متهجدا في الظلام قويم الضرائق كريم الخلائق عظيم الزواب شريف النساء منيف الحسار رفيع التار كثير الملاقين محمود الضرائق جزيل المواهيد حليم رشيد منيب جواب حليم شهيد إمام شهيد أواه منيب حبيب مهيد كنتا للرسول صلى الله عليه وآله ولدا وللقرآن سندا وللأمة عضدا وفي الطاعة مجتهدا حافظا للعهد والوثاق ناكبا عن شبل الفساء بادلا للمجهود طويل الركوع والسجود زاهدا في الدنيا زهدا راحل عنها ناظرا إليها بعين المستوحشين منها أعبادك عنها مجفوفا وهمتك عن دينتها مصروفا وألحابك عن بهجتها مقروفا ورغبتك في الآخرة معروفا حتى إذا الجور متاباعا وأكثر الظلم قناعا ودع الغي أتباعا وأنت في حربي جدك قاطئين وللظالمين مبايئين جنيس البيت والمحراء معتزل عن اللذات والشهوات تنكر المنكر بقلبك ولسانك على حسب طاقتك وإمكانك ثم اقتضاك العلم للإنكار ولدمك أن تجاهد الفجار فترت في أولادك وأهاليك وشيعتك ومواليك وصدعت بالحق والبينا ودعوت إلى الله بالحكمة والموعظة الحسنى وأمرت بإقامة الحجود والطاعة للمعبود ونهيت عن الخبائف والطغيان وواجهوك بالظلم والعزوان فجاهدتهم بعد الإيعاب إليهم وتأكيد الحجة عليهم فنكتوا ذمامك وبيعتاك وأفخطوا ربك وجدتاك وبدأوك بالحار فثبتت للطعم والصار وطحمت جنود الفجار واختحمت قسطل الغبار مجابداً بذي الفقار كأنك علي المختار فلما رأوك ثابتاً جاش خير خائف ولا فاش نصبوا لك غوائل مكرهين وقاتلوك بكيبهم وشرهين وأمر اللعين جنوداً فمنعوك الماء ووروداً وناجدوك القتال وعاجدوك النزام ورشقوك بالسهاب والنبال وبسطوا إليك أكذب الإصلاب ولم يرعوا لك دماماً ولا راقبوا فيك آثاماً في قتله أولياءك ونهبه إمر حالاك وأنت مقدم في الهبواء ومحتمل للأبياء قد عجبت من صبرك ملائكة السماواء فأحدقوا بك من كل الجهاء وأتخنوك في الجراح وحالوا بينك وبين الرواح ولم يبقى لك ناصير وأنت محتسب صابير تذب عن نسوتك وأولادك حتى نكسوك عن جوادك فأويت إلى الأرض جريحاً تطأك الخيول بحوافرها وتعلوك النقاط ببواترها قد رشعاً للموت جبينك واختلفت بالإنقباض والإنبساط شمالك ويبيدك تدير طرفاً خفياً إلى رحلك وبيتك وقد شغلتاً بلفسك عن ولدك وأهابيك وأسرعا ثرثك شارداً إلى خيابيك قاصداً محمحماً باكياً فلما رأينا النساء جوادك مخزياً ونظرنا سردك عليه ملوياً بردنا من الخدور ناشرات الشعور على الخدود إلى قماء الوجوه سافرات وبالعول داعيات وبعد العز مذللات وإلى مصرعك مبادرات والشمرء ثالث على صدريك مولغ سيفاً على نحريك قابض على شيبتك بيده ذابح لك بمهنده قد سكنت حواء السوق وخفيت أنفا سوق ورفعا على القنار أسوق وسبيا أهلك كالعبيد وصفدوا في الحديد فوق أقتاب المطيات تنفع وجوههم حر الهاجرات يساقونا في البرار والفلوان أيديهم مغلولة إلى الأعناق يطاف بهم في الأسواق الويل للعصاة الفساء لقد قتلوا بقتلك الإسلام وعطلوا الصلاة والصيام ونقضوا السننى والأحكام وهدموا قواعد الإيمان وحرقوا آيات القرآن وهمجوا في البغي والعدوان لقد أصبح رسول الله صلى الله عليه وآله من أجلك موتورا وعاد كتاب الله عز وجل مهجورا وغودر الحق إذ قهرتا مغهورا وفقد بفقدك التكبير والتهليل والتحريم والتحليل والتمزيل والتأويل وظهر بعدك التغيير والتبديل والإلحاج والتعطيل والأهواء والأضاليل والفتن والأباطيل فقام ناعيكا عند قبر جدك الرسول صلى الله عليه وآله فنعاكا إليه بالدمع الهطون قائلا يا رسول الله قتلا سبطك وفتاك واستبيحا أهلك وحماك وسبيت بعدك ذراريك ووقع المحذور بعترتك وذويك فانزعت الرسول وبكى قلبه المهول وعزاه بك الملائكة والأنبياء وفجعت بك أمك الزهراء واختلفت جنود الملائكة المقربين تعزي أباك أمير المؤمنين وأقيمت لك المآتم في أعلى عزلين ولطمت عليك الحور العين وبكت السماء وسكانها والجنان وخزانها والهضاب وأقطارها والبحار وحيتانها ومكة وبنيانها والجنان وولدانها والبيت والمقام والمشعر والحرام والحل والإحرام اللهم فبحرمتي هذا المكان المنيف صل على محمد وآل محمد واحشرني بزمرتي وأدخلني الزنتات شفاعتين اللهم إني أتوسل إليك يا أسرع الحاسبين ويا أكرم الأكرمين ويا أحكم الحاكمين بمحمدين خاتمين نبيين رسولك إلى العالمين أجمعين وبأخيه وابني عمي الأنزع البطئين العالم المكين علي أمير المؤمنين وبفاطمة سيدة نساء العالمين وبالحسن الزكي عصمة المتقين وبأبي عبد الله الحسين أكرم المستجهدين وبأولاده المقتولين وبحسرته المظلومين وبعلي بن الحسى أجزين العابدين وبمحمد بن علي قبلة الأولين وجعفر بن محمد أصدق الصادقين وموسى بن جعفر مظهر البراهين وعلي بن موسى ناصر الدين ومحمد بن علي قدوة المهتدين وعلي بن محمد أزهد الزاهدين والحسن بن علي والحسن بن علي وارث المستخلفين والحجة على الخلق أجمعين أن تصلي على محمد وآل محمد الصادقين الأبرين آل طاها وياسين وأن تجعلني في القيامة من الآمنين المطمئنين الفائزين الفرحين المستبشرين اللهم اكتبني في المسلمين وألحقني بالصالحين واجعلني لسان صدق في الآخرين وانصرني على الباغين واكفني كيد الحاسدين واصرف عني مكرى الماكرين واقبض عني أيدي الظالبين واجمع بيني وبين السادة الميامين في أعلى علين مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إني أقسم عليك بنبيك ونهيك المعصوم وبحكمك المحتوم ونهيك المكتوم وبهذا القبر الملموم الموسد في كنفه الإمام المعصوم المقتول المظلوم أن تكشف ما بي من الغموم وتصرف عني شر القدر المحتوم وتجيرني من النار ذات السموم اللهم جللني بنعمتيك ورضني بقسمك وتغمدني بجودك وكرميك وباعدني من مكركا ونقميك اللهم عصبني من الزلال وسددني في القول والعمال وافسح لي في مدة الأجآل واعفني من الأوجاع والعلال وبلغني بمواليا وبفضلك أفضل الأمال اللهم صل على محمد وآل محمد وقبال تهبتي وارحام عبرتي وأقلني عثرتي ونفي اسكربتي واغفر لي خطيئتي وأصلح لي في ذريتي اللهم لا تبع لي في هذا المشهد المعظى والمحل المكرى ذنبا إلا غفرتآه ولا عيبا إلا سترتآه ولا غما إلا كشفتآه ولا رزقا إلا بسطتآه ولا تاها إلا عمرتآه ولا فسادا إلا أصلحتآه ولا أملا إلا بلغتآه ولا دعاعا إلا أدبتآه ولا مضيطا إلا فردتآه ولا شبلا إلا جمعتآه ولا أمرا إلا أتممتآه ولا مالا إلا كثرتآه ولا خلقا إلا حسنتآه ولا إنفاقا إلا أخلفتآه ولا حالا إلا عمرتآه ولا حسودا إلا قمعتآه ولا عدوا إلا أرديتآه ولا شروا إلا كفيتآه ولا مرضا إلا شفيتآه ولا بعيدا إلا أبنيتآه ولا شعثا إلا لممتآه ولا سؤالا إلا أعطيتآه اللهم إني أسألك خير العاجلآه وثواب الآجلآه اللهم أغني بحلالك عن الحرار وبفضلك عن جميع الأمام اللهم إني أسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ويقينا صادقا وعملا ذاكيا وصبرا جميلا وأجرا جديلا اللهم ارزقني شكرا نعمتك علي وازبني في إحسانك وكرمك إلهي واجعل قوي بالناس مسموعا وعملي عندك مرفوعا وأثري في الخيرات متبوعا وعدوي مقموعا اللهم صل على محمد وآل محمد الاخيار في آناء الليلي وأقراف النهار واكفني شر الأشرار وطحرني من الذنوب والأوزار وأجرني من النار وأدخلني دار القرار واغفر لي ولجميع إخواني فيك وأخواتي المؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين ترجمة نانسي قنقر موسيقى ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر